خفتوا ما تخافوش باسكو انا شمس وديزا جوكر على بالي ما عقلتونيش ومازالنا في الواعره. اليوم كاين كومبليس وكاين فيكتيم، حسن والحسين دو جون كوميديان. انا ما على باليش شكون الفيكتيم باسكو ما نقدرش نفرق بيناتهم، مي المهم على بالي بحاجه اليوم تموت بالخوف. الو كي وراك تمشى ابن عمي وراك خويا تزير ما تعرفهاش خويا. ها شوف غادي تلاقى بلوك حداه جاردان، شت باطمه كبيره. ايوا شوف هي دخل تما الباب وروح. خوفا صاحبي راه تقرا فينا سيلي ما درتها لنا على بالك. استغفر الله. ودي جاي عاد ما عرفش الباب منو ماما. شعل الاخر. الو مالك؟ لاسونسير انا شيطان اطلع صح. شحال لاسونسير؟ 15 قالت لك 15. اطلع خويا اطلع انا شيطان. شا غادي يجي يضربو في لاسونسير؟ مشاو يستنى. قولي والله كيبان لي العجب في راسي حساب ما تقوليليش. شمس مسكين. سيري استغفر الله يا ربي استغفر الله. سكن هنا خويا. استغفر الله يا ربي. ما تشوف فيا كيما هكا خويا. اشكر هنا اما محمد. مالهم هادو بلوكات؟ تبلوكات علينا خوتي. يا ربي باكي والله ما قدرت. معكم سيكيريتي تاع ليمابل، كاين كريمينال دخل في وحده من لي زاسونسور، ما تقلقوش رواحكم، سي بور سا بلوكيناهم كامل، دوك تجي الشرطه ونعاودو نفتحوهم. صح اخويا راك تسمع فيا. ما تقلقوش دوك يجيو لابوليس ونفتحوهم. محمد حسين. حسين يا ربي حسين اقسم بالله على بالك. يا ربي يا اخويا. اما يا ربي اما اخوتي. عندك الاخرى عندك. شكون انت اخويا؟ يما يا خويا نمد كلشي. شراك باغي اخويا؟ يا عجل اخويا الدم. لا حسين حسين. يما اخوتي. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي خويا يا ربي. يا خالة شو مالك؟ يا ربي شغلني خويا ما غاديش يا خويا قلبي. مامي يا ربي
ما نعرفش نغني، ما نغني الحاجه واحده اخرى. يا ربي خويا ما تقلقش، هاي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. 1 2 3 فيفا لاجيري. 1 2 3 فيفا لاجيري. 1 2 3. شارك باغي مني خويا؟ شارك باغي؟ نعطيها لك خويا. شو خساره فيك خويا، نقلعها لك. هاك خويا يا ربي. ها خويا هاك خويا. ابو حماد اخويا شراك باغي خويا نمد لك كلشي اخويا. اسمعني نعطيك هادي نلبسها وانا نلبس هادي. نلبسها خويا كيما تبغي خويا، كيما تبغي ندير كلشي خويا. تروح مع البوليس، جو لابوليس تروح معاهم. والله لا جيت معاك خويا، والله لا جيت معاك، والله لا جيت معاك. تروح وحدك يا ربي تروح وحدك مع البوليس. نروح وحدي خويا. يطلقني خويا الله يرضي عليك. ها يا بيستي ديها. دور للحيط. ربي ما تقوليش خويا الله يرضي عليك. الله يحفظك. دور للحيط دور للحيط. الله يرضي عليك خويا. عجولو دور للحيط. يا ربي يا ربي خويا وراك يا حسين وراك. صرت كي من البيت وليت يا ربي استغفر الله. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. والله ما قدرش. طار الحوايج الحبيس. اخويا هاي اخويا مالها؟ نلبسها اخويا نلبسها اخويا. يا ربي يا ربي يا ربي تبلوكت. يا ربي يا ربي يا ربي نلبسها اخويا نلبسها. يا ربي الدم، يا ربي الدم، يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. ما تقلقش خويا، ما تقلقش ما تقلقش ما تقلقش خويا. ها راني نلبس. بصح يخدم سيريو هذاك شنو نسوي؟ مهبول هذاك صربي طاق طاق طاق. اطلقني خويا الله يحفظك خويا الله يحفظك. عجولو عجولو بزاف خويا والله ما قدرت. يا ربي يا يما يا يما. عندك البس شعره بيري. اوه زيد الشعر عيطوني فوق شعره. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. مالا بابا انحر يا البوليس. اي نوض. هاي الله يحفظك خويا. هاي ما تقلقوش روح ما معاك تقلقوش، خويا. جات الشرطه ورايحين ديبلوكيو لي زاسونسور. واخويا اخويا رايحين رانا هنا. ما تقلقوش، يا جات ربي الشرطه. سمعتك خويا رانا هنا تسمع فيا. يا ربي هما يا ربي جابهم. يا ربي مزيان جيتو. يا ربي اخويا اخويا هانا انت هو الكريمينال يا اخويا. ما تقلقش كاميرا كاشفه. جيبوا دوكا جيبوا. بعد عليا بعد. مالك خويا؟ لا راك معاك شي سلطانه. مالك خويا؟ حكمك بالوعره. او كان معنا اليوم بون هذه اللي كنت خايف هذا منها. هو السيف هذا هذا لا سيف لا والو. جورنال في جورنال هذا جورنال بارك يا خويا. اهدر معاهم راك تجوز في رمضان ان شاء الله يا ربي ونموت عليكم وان شاء الله يا ربي نديروا نجاح ان شاء الله. خلعه خير هذا في بلاصه هذا بون تمو بالصحه ان شاء الله. المهم ليبيزود عندكم ان شاء الله. كاميرا كاشي الله يبارك فيها عليك وعلى بزاف. وحسن يخاف من الجورنال. خويا اللي كتبني انا اللي كتبني تاع والله الله يحفظك خويا الله يستركم وتمو بالصحه
على التفسير الغزالي وشفتوا خويا ونموتوا عليكم وربي ينجحهم هما ثاني عليكم والله يحفظكم حكمناكم بالواعره ماشي قلتونا في الواعره قلتونا فيك كثر من الواعره ماشي واعره ان شاء الله استنونا في الواعره ان شاء الله وحده زوج على تاعنا استنونا في الواعره ان شاء الله عاوده استنونا في الواعره ان شاء الله لا ان شاء الله مليحه ان شاء الله ايوا استنونا في الواعره ان شاء الله